مرحبا بكم معنا مجددا. اليوم معنا هناء فتاحي، مرأة مغربية وجدت المجال ديال تنظيم الحفلات. اليوم غنتقربوا منها أكثر الجديد ديالها، تأثير كورونا على هذا المجال هذا. مرحبا بك معنا على موقع معه. الله يبارك فيك، حتى نتوما مرحبا بكم اليوم عند لو بونكي، وشرف كبير نستضيفكم اليوم. هناء، قربي من الناس اللي ما كيعرفوش شكون هي هناء. دونك معكم هناء، مقاولة في مجال تنظيم الحفلات وحاصلة على ماستر في التسويق والتواصل، دونك ماركتينغ et communication في l'Institut des hautes études de management ou certifiée conseillère en image personnelle et professionnelle. دونك كيفاش تعرفت انايا في البدايات ديالي؟ تعرفت سورتو بتنسيق لي بوفي ذات طابع شخصي، دونك لي بوفي بيرسوناليزي اللي هما الاصل ديالهم جا من لي زيتازوني ومعروفين باسم لي سويت تيبل. دونك هاد لي بوفي هادو استعملتهم في العديد من الحفلات، بحال الحفلات ديال الولاده، ديال الختانه، ديال حفل توديع العزوبيه، ولا لا جندر ريفيل اللي حتى هو ولا معروف كثره كيعلنوا فيه الاباء على الجنس ديال الطفل. هنا كيفاش تفكرتي وبغيتي تدخلي لهذا المجال هذا اللي ماشي سهل طبيعي الحال؟ الوغ الصراحه فاش كنت خديت لو ديبلوم ديالي سي فري كنت مؤهله باش نخدم في شركه كموظفه، ولكن الميول ديالي كان دائما في اداره الاعمال لونتربرونيا. دونك كان عندي ميول اكثر بور لونتربرونيا كو لو سالاريا. دونك المؤهلات ديالي المدرسيه والاختيارات ديالي الشخصيه هي اللي خلاتني نختار هذا الميدان، وكان عندي دائما ميول ديكوراسيون، وكنت دائما كننسق مجموعه من الموديلات في الحفلات العائليه. دونك خديت الوقت وفكرت مع راسي واش افكتيفمون عندي القدرات والمؤهلات باش ندخل هذا الميدان، حيت كيف ما كتعرفي منظمي الحفلات خاص تكون عندهم القدره باش يخدموا في واحد لو ستريس وواحد التوتر، وخاصهم يجيريو حالات اللي هي طارئه. وانايا هذاك لو ستريس ولا الادرينالين كان عنده دائما طابع ايجابي عليا. ومن غير هذا الشيء خاصك تكوني كتعرفي تعاملي مع جميع شرائح المجتمع، وانا بالطبع ديالي جو سوي تري دبلومات، دونك ما كانش عندي هذا المشكل. وزياده على هذا خاص يكون عندك واحد الحس، كومون دير الحس، لا ماشي مسؤوليه ولكن الابداع، يكون عندك ابداع ويكون عندك افكار غير محدوده. و فوالا دونك لقيت راسي كنرتاح في هذا لو دومين. لو سوسي اللي كان عندي هو كان خاصني نختار الاختصاص اللي غادي نكون فيه، حيت كيف ما كتعرفي كاين الالاف ديال الحفلات والاحداث اللي كتكون على طيله السنه. دونك قررت انني باش ما نشتتش الافكار ديالي والمجهودات ديالي، قررت في البدايات انني ندير لو كونسيبت ديال لي سويت تيبل اللي كنت كنقدر نتحكم فيه وكنقدر نصاوب دي موديل بيان ميتريزي. ذكرتي بعض الصعوبات قبل ما نسولك، ولكن شنو هما الصعوبات اللي لقيتي وانت يلا دخلتي لهذا المجال؟ الوغ الصراحه في اي مجال كيكونوا صعوبات، دونك من بين الصعوبات اللي لقيت هي كيفاش غادي تكسب الثقه ديال لي كليون ديالك. وكيف ما كتعرفي باش تكسبي الثقه ديال ان كليون خاصو اول حاجه يشوف الابداعات اللي درتي والانجازات اللي درتي. دونك في البدايات ديالي كنت كنتعامل مع شركات ولا اشخاص اللي معروفه بدون مقابل، فقط صور اللي كنقدر نحطها مثلا في لاباج ديالي انستغرام ولا فيسبوك باش الناس كيقدروا يشوفوا هذاك الابداع والمجهود اللي كندير. والحمد لله دابا الناس عندهم ثقه كبيره فينا وكيعطيونا لوكازيون اننا نخدموا لهم حفلات اللي هي كبيره. وفوالا الحمد لله كلشي غادي مزيان دابا. في وقت غير بعيد كان هذا المجال هذا حكر على، نقدر نقولوا حكر على رجال. شنو تقدر تقولي لنا هنا على هذا الشيء؟
انا بصراحه كنقول دائما ما كاينش شي ميدان اللي كيحتكروه مثلا النساء ولا الرجال. اللي كيحس براسو عنده ان بوتونسييل ولا عنده قدرات في شي ميدان، بالعكس يعطي لراسو فرصه ويخدم ويدير المجهودات ديالو، وان شاء الله ربي غادي ييسر ليه الامور. دونك انايا قدرت نتفوق في هذا الميدان، وقدرت نعطي واحد اللمسه اللي هي نسائيه، ونبتكر موديلات اللي هي جداد. وهذا العمل كنحس براسي كنبدع فيه تنبين الشخصيه ديالي. نسولك واش عملتي مثلا في هذا المجال هذا مع شي اسماء مثلا معروفه جات وبغات تتعامل معها انا شخصيا؟ الوغ في الصراحه سبق لي تعاملت مع شخصيات اللي هي معروفه. دايوغ كنت نظمت الحفل في تصوير الموسم الاول ديال برنامج دار داركم اللي كان على ام بي سي 5، واللي كان فيه الثنائي المعروف دريس ومهدي، وحضروا فيه مجموعه من الفنانين المشهورين عالميا على الصعيد العالمي والصعيد الوطني. من بينهم فوديل، نورا فتحي، الفنان الكوميدي محمد هنيدي، اللي كان ملي شاف صراحه لا ديكوراسيون ديالنا وشاف كيفاش حينا هذاك التصوير، عجبو فريمون الحال بزاف. وكانوا عديد من الفنانين اخرين بحال سعيده شرف، داداس، مجدولين الادريسي، ديزيدروس، حاتم عمور. ودونك من غير هاد التنظيم اللي درنا خلال التصوير، تكلفنا ايضا لا كونفيرونس دو بريس ديال الفنانه الشعبيه ستاتيه. دونك درنا لها اون ديكوراسيون سبيسيال، وتكلفنا لها لا غارنيتور ديال لو بوفي ولا ديكوراسيون دو ا زد، كو سو سوا لي بالون ولا لا ديكوراسيون فلورال اي فوالا. شنو مثلا شكون هما الاسماء مثلا اللي تبغي تتعامل معهم هنا مستقبلا؟ شي اسماء معروفه؟ صراحه ما عنديش شي اسماء اللي غادي نبغي نتعامل معها. بالعكس انا يا اي واحد يبغيني ننظم ليه الحفل ديالو افيك غران بليزير. بالعكس نبغي نبين الابداعات ديالي والطريقه اللي كنقوم بها بتنظيم الحفلات. جائحة كورونا فرضت على بزاف ديال المجالات يتوقفوا، منهم المجال ديالكم بطبيعة الحال. بالطبيعة غتكونوا تضررتوا، دوي لينا على هاد الفترة هذه الصعيبة اللي دوز. الوغ في الصراحه الله يبعد علينا هاد الوباء وجائحه كورونا. قاست بزاف ديال الميادين، وخاصه هاد الميدان ديال الحفلات، حيت دو جوغ لوندومان تحبسوا الحفلات الاجتماعيه الفنيه والثقافيه. وكيف ما كتعرفي هذا الميدان فيه سي توت اون شين، كتكون سلسله ديال المهنيين اللي مرتبطين بيناتهم. وصراحه الناس تضروا بزاف ماديا ومعنويا. مي دابا الحمد لله هاد الشهور الاخيره قدرنا عاوتاني نرجعوا لاكتيفيتي ديالنا، وخدمنا مع عده مدارس مثلا اللي هي مشهوره بحال ليسكاو، لا فاكولتي دي سيونس ايكونوميك اي جوريديك. وخدمنا ايضا مع محلات تجاريه تكلفنا لهم بالافتتاحات، وحينا عده حفلات ديال الخطوبه، الزواج، لي زانيفرسير، وعده شركات. هنا رجعوا بزاف المجالات، الناس رجعوا الخدمه ديالهم شويه بشويه. شنو الجديد ديال هنا؟ الوغ صراحه في هذا الميدان دائما كاين الجديد، دائما كنحاولوا نبتكروا موديلات جداد، كنحاولوا نخدموا مع ناس جداد، ومن بينهم العديد من الشركات. دايوغ غادي يكون عندنا ان شاء الله عمل قريب مع واحد الشركه اللي هي عالميه وعندها عده فروع في جميع المدن. وان شاء الله ما نخسرش لكم لا سوربريز حتى تشوفوها في لاباج عندي سور انستغرام. مشاهدين مع تيفي، كما شاهدتوا معنا كانت معنا هناء مقاوله مغربيه قربتنا من الجديد ديالها، الاعمال القادمه، الفنانين اللي تتمنى تتعامل معهم مستقبلا. نتلاقاو ان شاء الله مع ضيف جديد. الى اللقاء.